يواجه سهرة اليوم نادي الأهلي السعودي بقيادة مدربه الروماني ريجي كامب نظيره العراقي نادي الشرطة في قمة مباريات الجولة الثالثة من مباريات المجموعة الثالثة لدوري أبطال آسيا 2021. وستنطلق المباراة في تمام الساعة 11:15 بتوقيت مكة المكرمة، وستجرى على أرضية رديف الجوهرة، حيث سيتم نقلها حصريا على قناة الرياضية السعودية عبر منصة اليوتيوب. وستكون فرصة رفقاء المتألق عمر السومة كبيرة لرفع رصيدهم النقطي، خاصة وأن المنافس العراقي يعيش أسوأ حالاته الفنية، حيث أبان عن عجز كبير خلال المباراتين اللتان لعبهما حتى الآن. يذكر أن النادي الأهلي يمتلك في رصيده نقطة وحيدة حتى الآن بعد أن حقق تعادل وهزيمة، فيما يقبع خصمه العراقي في قاع المجموعة بدون أي رصيد نقطي، وهذا بعد خسارتين في أولى جولات المجموعة. إلى ذلك تلقى النادي الأهلي ضربة قوية بعد تأكد غياب نجم وسطه عن مباراة اليوم أمام نادي الشرطة العراقي. وكشف الروماني ريجي كامب مدرب الأهلي في مؤتمر الأمس استحالة مشاركة مواطنه ألكسندر ميتريتا في مباراة اليوم، وهذا نظير عدم شفائه إلى غاية الآن من الإصابة التي تعرض لها في مباراة الدحيل الماضية. وكان ميتريتا قد غادر مباراة فريقه أمام الدحيل في نهاية الشوط الأول بعد شعوره بآلام في العضلة الخلفية، حيث شارك مكانه اللاعب المتألق عبد الرحمن غريب. من جانبه يعول مدرب الأهلي الروماني ريجي كامب كثيرا على مباراتي الجولتين القادمتين أمام الشرطة العراقي، وهذا بتحقيق الانتصار فيهم ورفع معنويات اللاعبين للخروج من أزمة النتائج السلبية التي لازمت الفريق لفترة طويلة جدا. وفي حال نجاح الأهلي في تحقيق 6 نقاط من خرجته القادمتين أمام الشرطة العراقي، ستكون أمور الفريق أكثر إيجابية، وقد تكون سببا كبيرا في ترشحه للأدوار القادمة من البطولة. وسعيا لتحقيق الانتصار في مباراة اليوم وإعادة بعض من أمال الفريق في المنافسة القارية، سيعول المدرب الروماني على أفضل تشكيل أهلاوي للدفع به أمام الشرطة. وسيكون تشكيل الأهلي المتوقع لمباراة اليوم على الشكل التالي: في حراسة المرمى محمد العويس، خط الدفاع عبد الباسط هندي، محمد آل فتيل ومعتز هوساوي، ومعهم عبد الله الحسون. وفي خط الوسط المغربي إدريس فتوحي ونوح الموسى وألفي الصريتش وسلطان مندش. أما في خط الهجوم فيتكون من الثنائي عبد الرحمن غريب وعمر السومة. إلى ذلك يبدو أن السوري عمر السومة مهاجم الأهلي بات يشكل رعب للمنافسين المقبلين لنادي الأهلي، وهذا بعد تألقه الكبير في مستهل البطولة القارية. وفي تصريح له بمناسبة مباراة اليوم، أكد مدرب الشرطة العراقي السيد ألكسندر إليتش أن السومة مهاجم هداف ويحرز الأهداف من أي زاوية بالملعب، وهو فقط يتحرى الفرصة من أجل تسجيل الأهداف، ومراقبته في مباراة اليوم ستكون مهمة صعبة للغاية. وتألق المهاجم السوري بقوة في المباراتين الماضيتين للبطولة، حيث تمكن من إحراز 3 أهداف كاملة وضعته في صدارة هدافي المسابقة. من جانبه تألق السوري عمر السومة مهاجم نادي الأهلي كعادته، وأنقذ الفريق الجداوي من خسارة مؤكدة أمام المنافس القطري نادي الدحيل. وبعد التألق اللافت للأسطورة السورية، قام الاتحاد الآسيوي لكرة القدم باختيار المهاجم السوري ليكون رجلا للقاء، وذلك بعد أن أحرز هدفا مهما في الوقت القاتل من المباراة. وبعد أدائه اللافت في مباراة الدحيل، خرج السومة بتصريح صحفي قال فيه: الحمد لله على نتيجة المباراة، ولم يكن التعادل طموحنا، نحن نلعب دائما من أجل تحقيق الفوز. وتابع السومة تسجيل الأهداف توفيق من رب العالمين، والهدف يسجل للفريق ككل، وأنا عنصر من عناصر المجموعة. وأضاف العقيد: بالروح العالية والإصرار على العودة سجلنا الهدف في الوقت القاتل، وذلك للخروج من سلسلة النتائج السلبية، والقادم أفضل في المواجهات القادمة إن شاء الله.
وفي ذات السياق يسعى السوري عمر السومة لمواصلة تألقه خلال المباريات المقبلة أملا في المنافسة على لقب الهداف الآسيوي هذا الموسم، بجانب رغبته في قيادة فريق الأهلي إلى الأدوار التالية من البطولة الآسيوية. ويتصدر المهاجم الأهلاوي قائمة هدافي دوري أبطال آسيا 2021 برصيد 3 أهداف، وبالتساوي مع مهاجم فريق الأول لكرة القدم بنادي أجميك الأوسباكي زافار بولفانوف، وذلك بعد نهاية مباريات الجولة الثانية. إلى ذلك رد الإعلامي الرياضي وليد الفراج على أحد متابعيه على موقع التدوينات القصيرة تويتر، والذي وجه له رسالة بشأن مستوى النجم السوري عمر السومة مهاجم الأهلي في بطولة آسيا الحالية. وكتب المشجع في تغريدة إلى وليد الفراج يقول: إن شاء الله يكون السيد وليد الفراج اقتنع أن مشكلة الأهلي ليست وجود السومة، على العكس مشكلة السومة وجوده في نادي الأهلي. ورد الفراج على المشجع الأهلاوي قائلا: يعني ما توصل لمرحلة أنك تمن على الأهلي بالسومة، مع احترامي الأهلي أكبر من السومة، مقدر ونشكر محاولات تحسين مستواه السيء اللي صار له فترة، ولكن الأهلي معليش. خبر آخر، يبدو أن إدارة عبد الإله مؤمنة تعيش آخر أيامها في قيادة النادي الأهلي، وذلك بسبب تدهور أوضاع الفريق من الناحيتين الفنية والإدارية. وأكدت صحيفة عكاظ السعودية أن ماجد نفيعي يدرس التقدم بأوراق ترشحه لرئاسة النادي الأهلي حال تقديم مؤمنة استقالته خلال الأيام المقبلة. ولفت تقارير صحفية إلى أن الأستاذ بدر الدجعاني العضو الذهبي بالنادي الأهلي مستعد لدعم ملف ماجد نفيعي، والذي أبدى رغبته بالترشح لرئاسة الراقي، ويمثل ذلك تهديدا مباشرا لإدارة مؤمنة في ظل ثقل ملف نفيعي أمام إدارة مؤمنة التي اقتربت من الرحيل بنسبة كبيرة. ودائما ما يقدم الدعجاني دعم كبير للفريق الأهلي، علما بأنه سدد رسوم العضوية الذهبية قبل عقد الجمعية العمومية الماضية، حيث دفع 100,000 ريال سعودي. لذلك أعرب الروماني ريجي كامب المدير الفني للنادي الأهلي عن رضاه الكبير بالأداء الذي قدمه الفريق في مباراته أمام الدحيل، مشيرا في الوقت ذاته إلى وجود بعض الأخطاء الدفاعية في الفريق. وقال ريجي كامب خلال المؤتمر الصحفي: المواجهة كانت صعبة للغاية، وأود أن أقدم التهنئة للاعبين، سعيد بالخروج بالنقطة من هذه المباراة الصعبة. وأضاف المدرب الأهلاوي: أتمنى من اللاعبين التأقلم على الصيام واللعب بقوة، ولا أحب رؤية فريقي في وضعية سيئة، نحتاج لتطوير بعض الأمور دفاعيا، وأثق باللاعبين، هناك أخطاء دفاعية كثيرة وشعرت بالاستياء من مستوى الدفاع، سنعمل على تدارك هذه المشكلة في وقت قصير بفضل روح اللاعبين.